عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في درس جديد. هذا الدرس هذا خاص بالنسبة للتلاميذ والتلميذات ديال السنة الثالثة إعدادي في مادة الفيزياء مسلك دولي. كما تلاحظوا هنايا فالدرس ديالنا فهو لا بويسونس إلكتريك اللي هو القدرة الكهربائية. دونك غنتعرفوا على شنو هي هاد لا بويسونس إلكتريك. دونك voici quelques appareils électriques. دونك هنايا عندنا بعض الأجهزة الكهربائية، عندنا إيد لامب داكوغ، ثم عندنا ان فير روباسي اللي هي المكواه ديالنا. دونك أي جهاز كما كان فاش تمشيو تشريو تلقاو فيه بعض الأرقام. دونك هنا إلا رحنا في المصباح ديالنا في لابواط ديال المصباح ديالنا تلقاو واحد 230 فولت وتلقاو هنا 75 دبل في. نفس الشيء بالنسبة للمكواه ديالنا فتلقاو واحد 220 فولت هنايا وتلقاو واحد 1000 دبل في هنايا. دونك هنا بالنسبة لهاد 230 فولت إلا لاحظتو معايا هنايا انطلاقا من الوحدة ديالها فتنستنتجو بأن هاد المقدار هذا فإننا تعرفنا عليه في الدرس السابق اللي هو لا طونسيون التوتر داكوغ، وهذا المقدار هذا فغنتعرفو عليه في ما بعد داكوغ. دونك هنايا قال لك on observe que le fer à repasser porte les indications. دونك هاد المكواه ديالنا فيها هاد لي زانديكاسيون ديال 220 فولت اللي هو التوتر ديالنا، وفيه هاد 1000 دبل في. و بالنسبه لا لامب ديالنا porte les indications 230 فولت و 75 دبل في داكوغ. دونك هنايا لا تلاحظوا فعندنا 230 فولت وعندنا هنايا 75 دبل في بالنسبه لا لامب ديالنا. دونك هنا هاد لي زانديكاسيون 220 فولت بالنسبه لو فير روباسي و 230 فولت بالنسبه لا لامب ديالنا تسمى لا طونسيون ديساج، يعني التوتر ديال الاستعمال بالنسبه للاجهزه الكهربائيه داكوغ. دونك شنو هو هاد لا طونسيون ديساج؟ غنتعرفوا على شنو هو التوتر هذا. قال لك هنايا لا طونسيون ديساج هي لا طونسيون qu'il faut appliquer entre les bornes de l'appareil pour qu'il fonctionne normalement. دونك هاد المصباح هذا باش يشعل لينا عادي خصنا نعطيه واحد التوتر ديال 230 فولت. الا عطينا واحد التوتر كبر من 230 فولت راه ممكن يتحرق لينا. الا عطينا واحد التوتر صغر من 230 فولت ما يخدمش لينا مزيان والاضاءه ديالو غتكون قليله. نفس الشيء بالنسبه للمكواه ديالنا، الا عطيناها واحد التوتر ديال 260 فولت راه ممكن يتحرق لينا هذا الجهاز هذا. والا عطيناه واحد التوتر قليل ولا قل من 220 فولت فهذا المصباح ديالنا ممكن ما يخدمش لينا بطريقه عاديه داكوغ. دونك هذا هو لا طونسيون ديساج داكوغ. ثم ندوزو لانديكاسيون 1000 دبل في 75 دبل في اللي هو هذا. عندنا 1000 هنا دبل في بالنسبه لو فير روباسي، وعندنا 75 دبل في بالنسبه لا لامب ديالنا باردون. دونك هنايا وهاد دبل في هادي اش تقرا واط. دونك عقلوا عليها بان دبل في تقرا هنايا واط داكوغ. اي هاد لي زانديكاسيون هادو تيتسماو لا بويسونس الكتريك داكوغ. دونك كتبين معايا. دونك هاد لا بويسونس الكتريك فهي هادي. دونك هاد القيمه هادي اللي تتكون لينا في اي ابارات كما كان. هنا راه خديت لكم هاد جوج ديال لي زيكزامبل. دونك اي جهاز كما كان اي جهاز كهربائي فتلقاو فيه هاد لي فالور هادو. دونك هاد لا فالور هادي فهي تتقرا 1000 واط اللي هي 1000 واط، وهنا 75 واط، وهاد 75 واط وهاد 1000 واط فهما اللي تيتسماو لا بويسونس الكتريك داكوغ. دونك هنايا كي سو لا بويسونس الكتريك. شنو هي هاد لا بويسونس الكتريك؟ فكروا معايا على شنو هي القدره الكهربائيه داكوغ. دونك هنايا pour avoir c'est quoi la notion de la puissance électrique, on va faire une expérience qui est très très simple. Donc là, comme vous voyez, le circuit électrique qui comporte un pile, des fils de conduction, un interrupteur et une lampe. D'accord? Donc هذا فهو واحد الدارة كهربائية اللي هي بسيطة اللي درتوها في السنة الأولى إعدادي. دونك هنايا on branche deux lampes différents L1 et L2 portant respectivement les signaux. دونك هنايا هاد الإشارات هادو فهما ديال المصباح الأول اللي فيه 5 واط و 12 فولت. بالنسبة للمصباح الثاني فهو
تيحمل 2 watts ou 12 volts. D'accord? Donc هنايا avec un même générateur dont la tension est 12 volts. Donc هاد جوج ديال المصابيح هادو غنحاولوا ما امكن نخدموا المصباح الاول اللي فيه 5 واط ولكن عندهم نفس الطول الكهربائي اللي هو 12 فولت. دونك شنو هو الفرق بيناتهم؟ هو هاد لا بويسونس الكتريك. دونك الا تلاحظوا عندنا هنايا الاضاءه ديال لا لامب L1 فهي مختلفه على الاضاءه ديال لا لامب L2. دونك كما تلاحظوا هنايا لا لامب L1 فلا بويسونس الكتريك ديالو فهي 5 واط. باغ كونطخ لا لامب L2 فلا بويسونس ديالها فهي 2 واط. داكوغ؟ ولكن راه عندهم نفس الطول الكهربائي. فين تيختلفوا لينا غير في لا بويسونس الكتريك. دونك هنايا اش تلاحظوا؟ دونك اون ريمارك كو لي دو لامب ne brillent pas de la même façon. دونك هاد جوج ديال المصابيح هادو ما تيضويوش لينا بنفس الطريقه. علاش؟ غنتعرفوا عليها. دونك هنا تنلاحظوا بان لا لامب L1 éclaire le plus. دونك هاد المصباح هذا فهو اللي تيخدم لينا ولا تيضوي لينا اكثر من هاد المصباح هذا. دونك هنا علاش هاد المصباح هذا تيضوي لينا اكثر من هاد المصباح هذا؟ cela est dû aux différences entre les valeurs 5 watts et 2 watts. وهذا الشيء تيرجع لينا الاضاءه ديال هاد المصابيح هذا تيرجع لينا لهاد القيمه هذه اللي تتسمى لا بويسونس الكتريك. هنا عندنا 5 واط وهنايا عندنا 2 واط. دونك القدره ديال هذا المصباح هذا فهي اكثر من القدره ديال هذا المصباح هذا. و سي دو فالور ريبريزونت لا بويسونس الكتريك بور شاك لامب. دونك هاد لا لامب هذه فهو القدره ديالها فهي 5 واط وهاد لا لامب L2 فهي القدره ديالو فهي 2 واط. دونك هنا نتعرفوا على شنو هي لا بويسونس الكتريك. دونك لا بويسونس الكتريك est une grandeur physique qui s'exprime la performance. يعني هاد القدره الفيزيائيه هاد القدره الكهربائيه فهو واحد المقدار الفيزيائي اللي تعطينا لا بيرفورمانس يعني الكفاءه او الاداء ديال هذا لاباراي الكتريك. دونك كما تلاحظوا معايا هنا في هذا المصباح هذا فالقدره ديالو ولا الكفاءه ديالو على الاضاءه فهي 5 واط ولكن القدره ديال هذا فهي 2 واط. داكور؟ دونك هنا هذه هي لا بويسونس الكتريك. قلنا بانها est une grandeur physique qui exprime la performance de l'appareil électrique dans l'éclairage soit dans l'éclairage بحال إلا استعملنا اللامب بحال في الشوفاج إلا استعملنا الشوفو ديالنا ولا لو موفمون باش تنستعملو شي اباراي دو موفمون. داكوغ؟ ثم عندنا هنايا لو سامبول دو لا بويسونس. دونك الرمز ديال هاد لا بويسونس هادو فهو نرمزو ليه بي انطلاقا من الحرف الاول من الاسم ديالو اللي هي لا بويسونس. ثم عندنا لونيتي ديالو انترناسيونال اللي تتسمى لو وات. داكوغ؟ دونك عقلوا لي على هاد لي بارامتر هادو اللي هي لو سامبول ديالو اللي هي لا بويسونس. ثم عندنا لا بويسونس اللي سيكسبريم en watt. عندنا دابا لا بويسونس الكتريك consommée par un appareil en courant électrique continu. دونك عندنا واحد لو courant électrique continu تيدوز لنا فواحد الدارة كهربائيه وبغينا نشوفوا لا بويسونس ديال هاد المصباح هادو. اسكو il y a une relation pour calculer la puissance de cet appareil électrique. D'accord? Donc هنا تنديروا واحد المونتاج ديالنا. عندنا هنايا واحد لانتيغيتور عندنا هنايا واحد اباراي اللي هو تيتسمى الامبيرمتر. هاد الامبيرمتر هذا الشيء يدير لنا تيحسب لنا لانتونسيتي دو كورون الكتريك يعني تيحسب لنا الشده ديال التيار الكهربائي والتركيب ديالو تيكون على التوالي. دونك ردوا البال بان لو مونتاج ديال الامبيرمتر فهو تيكون اون سيري. باغ كونطخ هنايا عندنا لو فولتمتر اللي تيقيس لينا التوتر بين مربطي المصباح و لو مونتاج ديالو فهو تيكون اون باراليل ولا اون ديريفاسيون اللي هو على التوازي. دونك هنايا كما تلاحظوا معايا اون رياليز لو سيركوي الكتريك سويفون اون يوتيليز لا لامب ال. يعني هاد لا لامب هادي لي فالور ديالها ولا لا بويسونس ديالها اللي هي 6 واط. ثم عندنا لو طونسيون ديالو اللي هو 2 فولت. دونك هنا عطينا لا بويسونس ديالو. دونك عرفنا لا بويسونس ديالو. داكوغ؟ فاش تمشي تشري المصباح تلقى مكتوبه فيه 6 واط ولكن حنا بينا نجبدوا واحد لو غولاسيون باش نحسبوها هاد لا بويسونس الكتريك. داكوغ؟ دونك هنا كما تلاحظوا on mesure la tension U au borne de la lampe.
دونك هنا تنحسبوا هذا التوتر الكهربائي بين مربطي المصباح، ثم تنحسبوا لانتونسيتي اوسي تنحسبوها اللي هي شدة التيار الكهربائي et on compare le produit U fois I à la puissance électrique. دونك تنحسبوا هاد لا بويسونس هادي وهاد لانتونسيتي هادي وتنضربوا لا بويسونس اللي هي U fois I وتنقارنوها بلا بويسونس إلكتريك اللي كاينه عندنا هنايا اللي هي 6 واط. دونك عندنا هنايا لا طونسيون اللي هو اي تساوي 12 فولت، ثم عندنا هنايا لانتونسيتي اللي هي اي تساوي 0.5 امبير، ثم عندنا لا بويسونس اللي تعطات لينا تساوي 6 واط. دونك هنايا اشنو هي لا ريلاسيون اونتر U فوا اي et la puissance électrique. Donc داكشي اللي بدنا نشوفو هنايا. دونك هنا كما تلاحظوا سي اون ملتيبلي U فوا اي اللي هي 2 فوا 0.5 اللي تعطات لنا هنا عندنا 2 فولت فوا 0.5 on trouve que la valeur هي 6 et la puissance اللي عطاونا في الاول شحال فيها 6 واط. داكور. دونك هنا اش تنستنتجو بان لا puissance électrique P dépend à la fois de la tension U et l'intensité E. دونك هنا هذه القدرة الكهربائية P فهي مرتبطة بالتوتر الكهربائي E و بشدة التيار اللي هي E. داكور. دونك عليها هنايا لا بويسونس تعطينا بهاد لا فالور هادي ولا بهاد لا ريلاسيون هادي. دونك عندنا لا بويسونس إلكتريك فهي بهاد لا بويسونس تساوي لينا U فوا I. دونك هذه هي لا ريلاسيون جينيرال دو لا بويسونس. دونك عقلوا عليها مزيان. دونك P égale U fois E. P راهي لا بويسونس إلكتريك، U فهي لو طونسيون، E فهي لانتونسيتي. داكور. ثم هنايا إلا بغينا نستخرجوا لا طونسيون من هاد العلاقة هادي فإن تنديرو U تساوي P على E. داكور. عندنا هنا بغينا لو طونسيون ديالنا تنديرو P وتنجيبو U هنايا. دونك هنا P ديفيزي سور E. إلا بغينا لانتونسيتي دونك اش يكون عندنا E تساوي P ديفيزي سور E. داكور. ثم هنايا لي كاركتيرستيك نومينال دان اباغاي الكتريك. دونك شنو هما هاد المميزات الاسميه ديال واحد الجهاز كهربائي. دونك هنا لي كاركتيرستيك نومينال دان اباغاي الكتريك سون لي انديكاسيون enregistrées par le fabricant sur l'appareil. دونك عندنا هنايا واحد الصانع ولا واحد المصنع تيقاد لنا الاجهزه الكهربائيه فهادوك لي زانديكاسيون ولا دوك الارقام اللي تي انغيستري لينا في لاباغاي ديالنا فهادوك تيتسماو لي كاركتيرستيك نومينال. داكور. دونك اي مصباح جبتوه دابا ولا اي جهاز كيما كان فهو تلقاو فيه دي زانديكاسيون انغيستري. داكور. وشكون اللي سجلهم؟ تيسجلهم لو فابريكون يعني ذاك المصنع اللي كتب لنا هاد الجهاز هذا. دونك كما تلاحظوا لينا هنا في هاد المصباح ديالنا فتلاحظوا بان عندنا هنا دي زانديكاسيون انغيستري. دونك عندنا هنايا U اللي هي 12 فولت اللي هي طونسيون نومينال، هذا تسمى طونسيون نومينال. ثم عندنا P اللي هي لا بويسونس نومينال. داكور. دونك هذا تسمى طونسيون نومينال وهذا تسمى لا بويسونس نومينال. داكور. ثم عندنا تنكتبوهم على هذا الشكل هذا. بالنسبه لهذا المصباح هذا اونتر بارونتيز تنديرو 5 واط اللي هو لا بويسونس نومينال وتنديرو تيغي هنايا دايره ماشي ناقص وتنديرو هنا 12 فولت اللي هي طونسيون نومينال. دونك هاد لي فالور هادو انغيستري سور لا لامب. داكور. دونك تنقولو بان 5 واط représente la puissance nominale de la lampe. Et 12 volts représente la tension nominale de la lampe. D'accord. Alors d'abord la puissance électrique d'un appareil de chauffage يعني القدرة الكهربائية ديال واحد الجهاز ديال التسخين. Donc un appareil de chauffage est un appareil qui transforme l'énergie électrique en chaleur. يعني هاد الجهاز ديال التسخين تيحول لنا الطاقة الكهربائية إلى حرارة. يعني حنا تنعطيو الطاقة الكهربائية وهو تيعطينا الحرارة. Donc il est constitué d'un conducteur ohmique de résistance R. يعني هاد الأجهزة ديال التسخين ديما تلقاو فيهم دي ريزيستانس R يعني مقاومة R. ثم la puissance P égale U fois I. Cette relation il est valable pour calculer la puissance électrique d'un appareil de chauffage. يعني فاش يكون عندنا واحد l'appareil de chauffage وبغينا نحسبوا ليه la puissance électrique فهاد العلاقة ديال la puissance تبقى صالحة. ثم aussi pour calculer la tension
on utilise cette relation qui reste toujours valable aussi pour les appareils de chauffage, il y a U égale R fois I. Donc, la relation ديال التوتر إلا بنحسبوا التوتر ديال les appareils de chauffage فنستعملوا هاد la relation هادي اللي تعرفنا عليها في الدروس السابقة. ثم هنا كيقولنا montrer que la puissance P égale R fois I au carré. Donc هاد la relation هادي كتحط لكم في des exercices وممكن يقول لكم montrer que P égale R fois I au carré. D'accord. Donc هنايا كنستعملوا les relations ديالنا اللي تعرفنا عليهم هنايا اللي هي la puissance P égale U fois I ثم la tension اللي هي U égale R fois I اللي تعرفنا عليهم. Donc on a P égale U fois I اللي هي la puissance I U égale R fois I. R راه هي la résistance I راه هي l'intensité. D'accord. ثم عندنا P تنطلقوا من هذه donc P égale U fois I. D'accord. ثم تناخدو هاد U هادي تنعوضوها بلا غولاسيون ديالها بالقيمة ديالها. دونك هنايا عوض ما نديرو I تنديرو R fois I اللي هي هادي. داكوغ. دونك نديرو هنا R fois I. داكوغ. وتخرج لنا لا غولاسيون ديالنا اللي هي P égale R fois I au carré. علاش؟ لأن عندنا I fois I اللي هي I au carré وتنديمونطريو بأن P égale R fois I au carré. D'accord. Donc عقلوا لي على جوج ديال لي غولاسيون تنجمعوهم وتعطينا لا غولاسيون ديالنا اللي هي P égale R fois I au carré. D'accord. ثم دابا ندوزو لا puissance consommée par une installation. D'accord. Donc هنا عندنا واحد l'installation par exemple عندنا في المنزل ديالنا مجموعة من الأجهزة وبغينا نحسبوا لهم القدرة الكهربائية ديالهم. D'accord. Donc هنا إلا بغينا نحسبوا القدرة الكهربائية ديال مجموعة من الأجهزة تنستعملو P total. D'accord. غنتعرفوا على شنو هي هاد لا puissance total اللي هي PT. دونك قالك هنا لا puissance total اللي ترمزوا ليها ب P تي هنايا consommée par une installation. Donc les installations ممكن يكون عندنا une maison ممكن يكون عندنا des industries يعني المصانع ديالنا. دونك هنا comporte plusieurs appareils électriques يعني هاد les installations هادو فيهم مجموعة من الأجهزة الكهربائية وبغينا نحسبوا لهم la puissance totale. Donc هنا قالك la puissance totale ولا la puissance électrique totale est égale à la somme du puissance consommée par chaque appareil de l'installation. Donc هنا باش نحسبوا la puissance totale تنحسبوا chaque puissance ديال واحد لاباراي الكتريك. دونك عندنا في الدار تقريبا خمسة ديال لي زاباراي الكتريك تنديرو بي توتال تساوي بي 1 بلس بي 2 بلس بي 3 بلس بي 4 بلس بي 5. داكوغ. عندنا 3 زاباراي تنديرو بي توتال تساوي بي 1 بلس بي 2 بلس بي 3. سا ديبون شحال من اباراي الكتريك اللي عندك في المنزل ديالك. دونك وتنجمعوهم وتنحسبو بي 1 بلس بي 2 بلس بي 3 وتنجمعوهم وتعطينا P total. Donc هذه هي la relation pour calculer la puissance totale. D'accord. ثم عندنا هنايا ناخذ واحد l'exemple. قال لك calculer la puissance totale PT consommée par la cuisine comporte les appareils électriques suivants. D'accord. Donc عندنا هاد 3 appareils. قال لك هنايا four électrique. عندنا هنايا هاد الفور électrique فهو عنده la tension ديال 220 فولت وعنده لا بويسونس ديال 400 واط. داكوغ. شوفوا لي لا طونسيون ديالو هي 220 فولت و لا بويسونس ديالو اللي هي 350 واط. ثم عندنا هنايا دو لامب لي لا طونسيون ديالو 220 فولت و لا بويسونس 100 واط. داكوغ. دونك هنايا تلاحظوا بان لا غولاسيون ديالنا اللي هي بي توتال تساوي بي 1 بلس بي 2 بلس بي 3. داكوغ. ثم تنعوضوا لي بويسونس ديالنا هادو ما عندنا ما نديرو بهم اليوم لا طونسيون. هنايا تنستعملوا لا بويسونس ديالنا. اذا تلاحظوا هنايا عندنا بي 1 اللي هي ديال فور الكتريك فهي ديال الفران ديالنا فهي 400 واط اللي تنحطوها هنا. ثم عندنا شوف او اللي هو 350 اللي هي هنايا. ولكن لاحظوا معايا واحد الملاحظه هنا عندنا هنا دو لامب يعني جوج ديال المصابيح. دونك هنا تناخذوا هاد 100 جوج المرات. داكوغ. 100 بلس 100. داكوغ. ردوا البال. ثم تنديروا لا صوم ديالنا تخرج لنا بي توتال تساوي 950 واط. داكوغ.
الوغ دابا ندوزو نتعرفو على شناهي لا غولاسيون ما بين لا بويسونس توتال و لا بويسونس ماكس ونشوفو لا غولاسيون ديال لا بويسونس ماكسيمال. الوغ تيقولك هنا بان لا بويسونس توتال بي تي ne doit pas dépasser la puissance maximale اللي هي بي ماكس spécifié pour la maison par l'agence. دونك هنا الى ما درتش لاجونس حيت اي مدينه وعندها لاجونس ديالها. باغ اكزومبل الا خدينا في مدينه ايتوري لاجونس ديالنا اللي هي لونيب لوفيس ناسيونال دو ليليكتريسيتي اي دو لو بوتابل. دونك هنايا هاد لاجونس هادي هي اللي تتحدد لينا هاد la puissance max, d'accord. Donc elle est par la valeur Imax qui est enregistrée sur le disjoncteur. Donc un disjoncteur a la valeur Imax dialo. Donc il a la puissance totale dépassat lena Pimax. Le disjoncteur diana هو تيطيح بعض المرات، d'accord. عليها تقطع علينا الضوء. علاش؟ لان عندنا استعملنا مجموعه من الاجهزه في المنزل ديالنا اللي لا بويسونس توتال ديالهم ديباسات لا بويسونس ماكس، داكور. دونك هنايا اللي بغينا نحسبوا لا بويسونس ماكسيمال اش نديرو؟ تناخذوا لا بويسونس ماكسيمال ايغال اي اللي هي لا طونسيون فوا اي ماكس، داكور. ثم هنا تيقول لك si elle dépasse la puissance maximale Pmax, le disjoncteur coupe automatiquement le courant de la maison. Donc هنايا كما قلت لكم بانه هاد لا بويسونس توتال الى ديباسات لا بويسونس ماكس، يعني الى فاتت لينا لا بويسونس ماكس فلو ديجونكتور ديالنا فهو تتقطع اوتوماتيكمون، يعني تفتح اوتوماتيكمون و لو كورون الكتريك تتقطع لينا في لا ميزون. علاش تتقطع لينا في لا ميزون؟ لاننا استعملنا مجموعه من الاجهزه اللي لا بويسونس توتال ديالهم فهي très grand على لا بويسونس ماكس، داكور. ثم هنايا وصلنا لنهايه الدرس ديالنا. تنشكركم على المشاهده وتنتمنى تكونوا فهمتوا معايا. واي واحد عنده شي تساؤل ولا ما فهمش شي حاجه فيخلي لي الاسئله ديالو، وتنتمنى لكم النجاح والاستمراريه. بون كوراج.